راح نبلش بفيلمك. الله اللي يستر. Okay، راح اسالك اسئلة سريعة وجاوبني بكلمه او كلمتين. Okay. احب. انت ما تجوزين من كلمتين، يلا. احب. احب اولادي وعائلتي. اكره. اكره النفاق، الازدواجيه كذا. احلم بي. امثل فيلم سينمائي. اخاف من. البحر، انا اخاف من البحر هواية، واخاف من العمر، يعني ارذل العمر. هو انت الوحيد اللي مالك حق تخاف من العمر. زين، انتظر. انتظر كل ما هو جديد ومختلف. Okay، خلونا نشوف البرومو. دخلت بالعاشر. يا عاشر، ما طلعت حباله علي انا المونديال. لا. زين، سواق الاتوبيس. ما اصعد اتوبيس، دنيا زحمه، شو صعدني؟ كل يوم ضلمة ضلمة، ضلمت الدنيا في وشي. تحس يمر بالعقل، رش العقد بدموع. دكتور. نعم. راح اخلي رجلي. وين؟ عدى شبول.